السلام عليكم واهلا بيكم. معاكم محمد لطفي ودرس جديد من دروس الالستريتور. وفي الفيديو ده هنتكلم عن بانل او لوحة الباثفايندر، ودي من خلالها هقدر اتحكم في الاشكال من حيث الدمج او الحذف او التقاطع بينهم، وهنشوف ده بطريقة سهلة وبسيطة. انا عندي هنا 4 اشكال هنشرح عليهم ادوات الباثفايندر. اول حاجة عندي دايرة لونها ازرق وامامها دايرة لونها رمادي غامق، وعندي 4 أشكال متكررين بالشكل ده وهنشرحهم بالتفصيل. هعمل سيلكت على أول شيبين عندي وهروح لبانل الباثفايندر. هلاقي عندي الاختيارات ال4 دي اللي هنشرح عليهم استخداماتهم على الأشكال. ولو البانل مش ظاهرة عندك تقدر تظهرها من قائمة ويندو وتختار باثفايندر بكل سهولة. هروح أحدد على أول شكل عندي وهضغط على أول أداة، هيدمج لي الشكلين مع بعض بالشكل ده، وهنا بيدمج لي الشيب اللي في الأعلى مع الشيب اللي في الأسفل. وهروح بعدها للشكل التاني وهعمل سيلكشن للشيبين مع بعض، وهروح لأداة الطرح، والأداة دي بتطرح الشكل العلوي من الشكل السفلي والتقاطع ما بينهم. تالت حاجة عندي وهو التقاطع بين الأشكال، وده هيحافظ لي على منطقة التقاطع، وأول ما اضغط كده هلاقي حذف كله ما عدا التقاطع. رابع حاجة عندي هروح هعمل عليهم سيلكت، وهنا عندي آخر أداة، والأداة دي بتحذف لي منطقة التقاطع وتسيب لي باقي الشكلين، عكس الأداة اللي قبلها اللي كانت بتحافظ لي على التقاطع. وبكده اتعرفنا على الباثفايندر وعرفنا استخداماتهم ازاي، وازاي اقدر ادمج الاشكال مع بعضها او احذف من الاشكال، واقدر كمان احافظ على التقاطع بين الاشكال، وكمان اقدر احذف التقاطع نفسه. وبكده يكون درسنا البسيط انتهى، وانتظرونا في الدرس القادم ان شاء الله.